وريثة علم ابوها، سبتهم ما سبوها. اخت عباس باسم بدر الهواشم تذل دولة الظالم. اخت عباس لسان الغاضرية تقود الثورة هي. اخت عباس، اخت لسان الغاضرية تقود الثورة هي. اخت عباس زينب اول مرة قادت للنصر جيش السبايا، بالشموخ الكربلائي كتبتي على القصر كلمة استعدوا للنهاية، استعد. زينب أول مرة قادت للنصر جيش السبايا، بالشموخ الكربلائي كتبتي على القصر كلمة استعدوا للنهاية، استعد. وريثة جهاد حسين تهد دولة الطاغين، لواء النشار للدين أميرة هاشم، أميرة هاي بقلبها التقى وبحساس حسين وعلي وعباس، أبد ما تطخ الراس أميرة هاشم. ونك أميرة هاشم تمثل جدها أحمد، تحطم عرش الارتد. اخت عباس ارتدت تاج المفاخر، ارتدت تاج المفاخر من اخوها بيوم عاشر. اخت عباس الوريثة الفاطمية تقود الثورة. هلا الوريثة احكي تقود الثورة هي. اخت وريثة علم ابوها، وريثة علم همة همة سبتهم ما سبوها. اخت عباس باسم بدر الهواشم، باسم بدر الهواشم تذل دولة الظالم. اخت عباس لسان الغاضرية، لسان الغاضرية تقود الثورة هي. لسان الغاضرية. هلا بيك، هلا ما شاء الله. منو اخت عباس؟ اخت شاعرها الموفق محمد العيساوي، مكللة بالعزة طلعت للحروب جنها ابو فاضل، ذو الفقار لسان زينب، ذو الفقار لسان زينب يقص كل لسان باطل، يقص كل لسان. ايه ابد ما تهمها قيود ربيبة ديار الزود، علي بالفصاحة يعود دخيل الحرة، دخيل ايه بلسان الوحي يسمعون حرف قالته يضيعون، ألف ثورة ويشوفون دخيل الحرة يا زينب، دخيل الحرة. قيد السلاسل بصلابتها تساجل. اخت عباس فنتهم ام اخيها سلام الله عليها. احكي فنتهم ام اخي سلام الله، سلام منو؟ اخت عباس العباية الزينبية تقود الثورة، العباية الزين تقود الثورة، اعتمد عليك اخت عب. يلا جوابك حسيني. اخت وريثة علم ابوها، وريثة علم ابوها الله الله باسم بدر الهواشم. لسان الغاضرية، لسان الغاضرية تقود. يا هلا يا هلا بصوتك. لسان الغاضرية تقود. اخت قائدة حسين ادخرها، احسن الله اليكم. قائدة حسين ادخرها، اهتزت الكوفة بنداها، زود لي حسين وثباته، ودم بدور هاشم دماها. الجيش بأمورها احتار، مرة ورهبة الأشرار، يشوفوها ذو الفقار، شجاعة وغيرة، شجاعة وغيرة. نصر الحسين شعار، نصر الحسين شعار، داست لهيب النار، يشوفوها ذو الفقار، شجاعة وغيرة، شجاعة وغيرة. بعزم للشام دخلت، صلاة النصر صلت، اخت عباس والنعم بدت طف ثاني بيهم، غضب نازل عليهم. احكي غضب منو؟ اي اخت عباس. زلزال المنية تقود الثورة، احكي زلزال. اخير مرة جاوب، تقود الثورة. اخير جواب بعد عيني. وريثة علم ابوها، وريثة علم ابوها، سبتهم باسم بدر. لسان الغاضرية، لسان الغاضرية. هلا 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 بهالجواب، فدوى اروح لكم شباب. هلا تقول اخت اخت سجل التاريخ اسمها، فوق عرش المجد يكتب، سولف الاجيال بيها، علم طف حسين زينب، علم طف حسين زينب. رغم شدة المأساة ضعنها بخراب يبات، أبد ما تذيل هيهات، بنات الزهرة، بنات اي اطفال ونسا يشوفون، لكن هم ما يدرون، بديهن يدور الكون، بنات الزهرة. الخصم يمها تأدب، وداست عرش زينب، الخصم يمها تأدب، وداست عرش زينب. اخت عباس مجدها خطوة خطوة، نعم بيرغ الخوة. اخت عباس القديسة الوفية تقود الثورة. يلا يلا شباب، القديسة تقود منو؟ اخت عباس، اخت اخت عباس.